ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له من بعده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا فردا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد، وترحم على محمد وآل محمد، وتحنن على محمد وآل محمد، كما صليت وباركت وترحمت وتحننت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. عليكم السلام ورحمة الله. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتباع أمره واجتناب نهيه. أما بعد، قال الله العظيم في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. يؤكد الإسلام كثيرا على أهمية العلائق الإنسانية، على أهمية العلاقة بين الإنسان والإنسان، كما يؤكد على أهمية العلاقة بين الإنسان وربه. في ذات الوقت يؤكد الإسلام كثيرا على علاقة الإنسان بأخيه الإنسان، فكلما كان الإنسان في خدمة أخيه الإنسان ويسعى في منفعته وإيصال الخير إليه كان أقرب إلى الله عز وجل. ولذلك جاء في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أقرب الناس إلى الله أنفعهم لعياله. أقرب الناس إلى الله هم أكثر الناس خدمة للناس. يؤكد الإسلام على هذا. هذا ما يميز الإنسان عن الحيوان أيها الأعزاء. ما الذي يميز الإنسان عن الحيوان؟ أهم ما يميز الإنسان عن الحيوان هو التكاتف بين البشر، عدم وجود هذا التضامن بين الحيوان. كنت أشاهد قبل فترة فيلما في التلفزيون عن الحياة البرية في أفريقيا، كيف يأتي الأسد ليهاجم فريسته، أسد واحد بس، يأتي إلى قطيع يتشكل من 400 500 600 ثور وحشي، يهاجمهم، يهربون منه، الثيران تهرب منه، فيتمكن هذا الأسد من ثور واحد ينفرد به. أما بقية الثيران تنظر إلى هذا الثور المسكين يفترسه الأسد وتمضي في طريقها، وهي لو قررت أن تهاجم الأسد لما استطاع أن ينفرد بهذا الثور. ولكن كيف تمكن الأسد من الانفراد بفريسته؟ لعدم وجود روح التضامن بين الثيران. هذا هو الذي يؤدي بالأسد أن يفترس. الإنسان يختلف عن هذا، وإن كان في بعض المجتمعات هناك تشابه كبير بين حياة الإنسان وحياة الحيوان. في بعض المجتمعات هناك تشابه كبير. الأسد حينما يفترس فريسته أيضا تبقى بقية الجموع تتفرج ولا تفعل شيئا لإنقاذ الضحية. لكن يفترض بالإنسان أن يتضامن مع أخيه الإنسان. ولذلك الإسلام اعتبر واحدة من أعظم القربات عند الله عز وجل أيها الأعزاء هو إدخال السرور في قلوب الآخرين،
إدخال الفرحة في قلوب الآخرين، أن تغيث المضطر، وأن تكون في خدمة المكروبين، أن ترفع عنهم كربتهم، أن تساعد في تخفيف العناء عن الآخرين، حتى لو كانوا من دين آخر، من جنس آخر، لا بل حتى لو كان الآخر حيوانا وليس إنسان. أن ترحم الحيوان هو جزء من عقيدتك، جزء من دينك. الإمام الحسن عليه السلام كان مدعوا إلى حفلة غداء في أحد البساتين، بساتين المدينة، وفي البساتين عادة تكثر الكلاب. كان الإمام يتناول طعامه وإذا بكلب يقترب من الإمام، كلب جائع. فأخذ الإمام عليه السلام يأخذ لقمة ويرمي باللقمة الأخرى إلى الكلب. فلامه بعض أصحابه، قالوا: يا ابن رسول الله، أنت أكل، شغل بأكلك، أنت انبسط مثل ما يقولون بالأكل، ماذا تريد من هذا الكلب؟ اتركه. قال الإمام عليه السلام: إني لأستحي من ربي أن آكل وذو روح ينظر إلي. أنا أستحي من حالي، أنا آكل وفي حدا، حتى لو كان هذا الحدا حيوان جوعان ينظر إلي، أنا آكل هو ينظر إلي. لاحظوا دقة الإسلام، كيف يحافظ على مشاعر الآخرين، كيف يحافظ على التضامن مع الآخرين حتى لو كان حيوانا. هذه قصة أيها الأعزاء تروى عن أحد علماء المسلمين، اسمه السيد باقر حجة الإسلام، من علماء إيران، قصة قديمة أكثر من 100 سنة. هذا العالم الجليل كان يعيش في بلدة اسمها أصفهان، موجودة إلى الآن في إيران. هذا العالم كان يعاني من فقر شديد وجوع وفاقة. يقول: جاء يوما إلى منزله ورأى أطفاله يتضورون جوعا، فخرج من البيت وذهب إلى صديق له يعرفه، واقترض منه مبلغا من المال بسيط، درهم واحد. أخذ هذا السيد الجليل هذا الدرهم وذهب إلى محل القصاب اللحام، واشترى قطعة لحم صغيرة لعياله لكي يأكلوها. يقول: حينما أخذت قطعة اللحم وتوجهت إلى منزلي، مررت في الطريق على كلبة ترضع جراءها، ولكن ليس لديها من اللبن في ضرعها ما يشبع هؤلاء الجراء، فالجراء يتضورون جوعا وأمهم تتضور جوعا، وأسمع صراخ الجراء، عواء الجراء نتيجة الجوع. يقول هذا السيد: فتأثرت لهذا المنظر، أنه كلبة تعوي مع جرائها، تريد أكل، ما في أكل. فرق لها السيد فرمى لها بقطعة اللحم، فرأى كيف تناولتها، وبعد دقائق در اللبن في ثديها وصارت الجراء ترتضع من أمها. يقول هذا السيد الجليل الذي كان يعاني من الفقر والجوع والفاقة، يقول: كان هذا اليوم اللي أعطيت شبعت هذه الكلبة، كان آخر عهدي بالفقر، آخر يوم عشت في الفقر. كيف؟ مات له قريب، لكن ليس قريب وإنما قريب بعيد نسبيا في مدينة أخرى، وترك أموالا وضياعا،
ولما فتشوا وجدوا أن أقرب أقربائه ما كان عنده أب، ما كان عنده أخ، ما كان عنده زوجة. هذا السيد سيد محمد باقر يكون من أبناء عمه، وبالتالي هو الوارث الشرعي. جاءوا إليه قالوا: سيدنا، هذه الثروة لك، ثروة تقدر بالملايين أعطيت لهذا السيد، نتيجة أنه أشبع حيوانا. القرآن يصف النبي صلى الله عليه وآله أنه رحمة للعالمين، لكل الناس، لكل البشر، لا حتى للحيوانات، بل حتى للحيوانات. الإسلام هو أكثر دين يحافظ على حقوق الحيوان، ويأمر المسلم بالرأفة بالحيوان. يطلع لك واحد يصير يقول: ذول المسلمين يعذبون الحيوان. شلون يعذبوا؟ لما يذبحوه بشفرة حادة. طيب شو تريد نسوي؟ شو تريد نسوي يعني؟ هو هذه أفضل طريقة وأخفها ألما أن تذبحه بالشفرة الحادة. أما أن تصعقه بالكهرباء كما يفعل به أحيانا، أو تطلق عليه رصاصة كما يفعل أحيانا في هذه البلاد، هذا أكثر تعذيبا. ولذلك الإسلام يحرص حتى في طريقة الذبح. انتبهوا أيها الأعزاء، الخروف يذبح، لكن الجمل لا يذبح وإنما ينحر. ليش ينحر؟ لأنه أخف تعذيبا، أخف ألما للجمل. النحر هو أن تطعنه في نحره، هذه أخف وسيلة لقتل البعير، أخفها ألما. وبالنسبة للشاة أخفها ألما أن تذبحه بشفرة حادة. هذا أيضا من مظاهر رحمة الإسلام حتى بالحيوان. أذكر لكم بعض الأحاديث الواردة في هذا المجال لأنتقل بعدها إلى الخطبة الثانية. جاء في الحديث، انتبهوا أيها الأعزاء، جاء في الحديث عن رسول الله، صلوا عليه بأعلى أصواتكم، قال صلى الله عليه وآله وسلم: إن في الجنة دارا يقال لها الفرح، لا يدخلها إلا من فرح يتامى المؤمنين. إذا فرحت لك يتيم لك حق تدخل في هذه الدار في الجنة. عن الإمام عن النبي أيضا صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: إن في الجنة دارا يقال لها دار الفرح، لا يدخلها إلا من فرح الصبيان. الصبيان مو يعني بالضرورة أولاد الذكور، لا، أطفال. تفرح لك طفل، تشتري له لعبة صغيرة، تشتري له حبة من الشوكولاتة، تفرح لك صبي، طفل، أيا يكن هذا الصبي، أيا يكن، حتى لو لم يكن مسلما، حتى لو لم يكن من أبناء جلدتك، طفل رأيته جائع أعطيه. لك بيت في الجنة اسمه دار الفرح، لأنك أدخلت الفرحة في قلب الطفل. يقول أيضا الإمام الصادق عليه السلام، يقول: لا يرى أحدكم إذا أدخل على مؤمن سرورا أنه عليه أدخله فقط، بل والله علينا، بل والله على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا فرحت لك إنسان، ما تتصور أنك أنت فقط فرحت هذا الإنسان، أنت بهذا العمل أدخلت الفرحة في قلب رسول الله صلى الله عليه وآله وفي قلب الأئمة الطاهرين عليهم السلام. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وآله نفسه، يقول: من سر مؤمنا فقد سرني، ومن سرني فقد سر الله،
ويقول الإمام الصادق عليه السلام: من نفس عن مؤمن كربة. كربة يعني شنو؟ يعني كان متضايق، أنت رحت اليوم نفست عنه. كيف نفست عنه؟ كان بحاجة أن يتصل أحد بمسؤول، ما هو ما يتكلم لغة إنجليزية، بمكتب الطبيب يكلمهم يأخذ له موعد، أنت حليت له المشكلة. هذا تنفيس كربة. كان عنده مشكلة في الإميجريشن وما عارف كيف يحلها، وأنت عندك معارف في الإميجريشن، اتصلت وحلت هي. هذا يعتبر تنفيس كربة. لا، أكثر من هذا. تنفيس الكربة لو كلمة. واحد رايح ماخذ فحص طبي ومعطيه أخبار سيئة، أنت تيجي تقول تخفف عنه، تقول له: يا أخي معليش، إن شاء الله الله سبحانه وتعالى يكتب لك الشفاء، يكتب لك العافية، لا تستعجل، هذا المرض اللي خوفوك منه في علاج، إلى علاج يرتاح هذا الشخص. أنت تكون نفست كربته، لا دفعت لا أموال ولا دولارات صرفت ولا سافرت ولا رحت ولا اجيت، كل ما فعلت أنك نفست عن كربة إنسان. هذا العمل اسمعوا ما هو جزاؤه. يقول الإمام الصادق عليه السلام: من نفس عن مؤمن كربة نفس الله عنه كرب الآخرة وخرج من قبره وهو ثلج الفؤاد. إذن أعزائي، هذه مسألة جدا مهمة لن نغفل عنها، أن تخفيف المعاناة عن الآخرين تعتبر من أعظم القربات عند الله عز وجل. ليس ثوابها أقل من الصلاة والصيام والتهجد وتلاوة القرآن رغم عظمة هذه الأعمال، لكن أن تنفس عن كربة إنسان كان في ضيق ونفست عنه، كان في مشكلة وخلصت منها. أنت أحيانا يتطلب العمل منك روح على الداون تاون، تأخذ بسيارتك، أحيانا يتطلب كلمات مواساة فقط، تخفيف عن لوعته، هو هذا تنفيس كربة. بسم الله الرحمن الرحيم: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم: الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الأسباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام. الحمد لله الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك وحبيبك وصفيك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك، أفضل وأطيب وأطهر ما صليت على أحد من العالمين. وصل على أخيه ووصيه من بعده علي أمير المؤمنين، وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين، وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين، وصل اللهم على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف القائم الحجة المهدي، أرواحنا فداه، وعجل الله تعالى فرجه وسهل مخرجه وجعلنا من أنصاره وأعوانه والذابين بين يديه بإذن الله. My dear brothers and sisters, last week, as you may know, as you may have heard, a young man, a 15-year-old boy who goes to a high school, he decided to take his gun and go to his high school, Oxford High School, and shoot other people, other students and teachers. Alaykum as-salam wa rahmatullah.
causing the death of at least 5 people so far, injuring another 5 or 7 scores of other people. And now this country is going through another shock, that a young man would go into a public school and shoot randomly. By the way, this is number 29 incident, similar incident that takes place in 2021. This is number 29, meaning only in this year we had at least 29 similar incidents where someone, a young guy, would go and shoot randomly at a high school. And now, for a few days, there will be a reaction. First of all, I would like to offer my condolences to the families of those children, whether those who were killed and those who were injured. And I pray for a fast recovery of the injured ones. But we keep talking about this issue for a while, then it cools down, then in a few more weeks, there will be another incident. Now, why those things happen? Why those incidents happen, my dear brothers and sisters? And who is to blame? We can blame many people, including the parent of this child. Such reckless parents who even refused to talk to the authorities, and they refused to allow the authorities to investigate and to question their son. But beside that, my dear brothers and sisters, there are other factors that lead to such tragedy once in a while in this country. And subhanallah, in the most sophisticated country on earth, the most richest country on earth, yet you feel the least safest on earth. You go to some poor countries in Africa, very poor country, but yet you feel safe there. You come to this country, a very sophisticated country, number 1 in everything, but you feel the least safe. At any minute, at any time, at any place in this country, someone can hold a gun in his hand and enters a public place, a church, a college, a university, a school, and shoots randomly, killing innocent people. What do? Nothing. We just watch. We mourn. We offer condolences. The president comes out, offer condolences. The media talks about it for a few days. People go and basically throw wreath of flowers on the memorialized area. And then back to normal. What is normal? To go back to the same scenario in a few more weeks or in a few more days. There is a problem, my dear brothers and sisters, in this country, and that is the gun violence, rampant gun violence that we witness. The loose laws controlling gun in this country. Anybody can carry a gun, any person. You go anywhere in this country and you can find a store where you can buy gun from. Just like you buy a sandwich of shawarma in this country, you can go and buy a gun. In fact, probably finding shawarma in this country is more difficult than finding gun. So, what is the solution? What is the real solution? Other than condemning, other than offering condolences every now and then. The real solution is when the government and the Congress actually decides not to be manipulated by those lobbies, gun lobbies, and would put the interest of people before their own personal interest. Most those senators and
congressmen you see, my dear brothers and sisters, many of them, not all of them, many of them, they make living out of the misery of those innocent people. Gun companies pay them heavily to protect gun companies' interest. And they do that. They have been subject of manipulation by those companies that they always side with gun companies in keeping our laws in this country so loose so gun companies can make money, can profit out of the misery and the catastrophe done to those innocent people, innocent children who are getting killed. What really grabbed my attention this time, it is very interesting, my dear brothers and sisters. Please listen to this. Usually the label terrorist is designed for who? For Muslims. Only for Muslims. When a Muslim individual involved in any violent act, he's a terrorist, no doubt. That's how the media portrays. But if a non-Muslim, especially white murderer is involved in a terrorist act, they don't name him terrorist. They call it violence. They sometimes even make an excuse for him. He's mentally troubled. He's mentally troubled. This time, we notice that some authorities, they use the label terrorist for the first time. You may tell me, what does it make difference? Whether they use the word terrorist or they don't. It makes a big difference. When you label it terrorism, that means there will be more money to fight it. There will be more dedication and resolve to fight it. Just like they do with Muslims sometimes. An incident, a terrorist, and I call it terrorist, attack performed by Muslims or someone who calls himself Muslims would definitely rally the whole nation and prompt many officials to dedicate more resources, more money, more surveillance to monitor Muslims so there would be no other terrorist attacks. Okay, do the same when a white person does that. Why you keep a blind eye when the perpetrator is white? Why don't you call it what it is? It is plain terrorism. Tell me what terrorism is. Other than taking on the life of innocent people. Isn't that what those people are doing? A 15-year-old boy who just entered the high school. He just entered the high school. His first year in high school. Why he should harbor those thoughts to go and kill other people who don't look different than him. They are mostly white. They are all American. So how do you explain this? For the first time, our media is using the term terrorist for someone who was not Muslim, for someone who is Christian, white Christian. This is a good thing, my dear brothers and sisters. This keeps the eyes of our people wide open to be as vigilant as they are when a Muslim would get involved in such violent act. Meaning, this will bring more pressure on our government, on our authorities to come up with a solution.